السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد. النهاردة هتكلم في موضوع مهم جدا يا جماعة. سؤال ناس كتير قوي بتسأله: هل اللي عندهم مقاومة انسولين صعب يخسوا ولا سهل، ولا هما ما ينفعش يخسوا؟ هنتكلم على الموضوع ده بالتفاصيل. أول حاجة هنقول يعني ايه سمنة. يعني زيادة مؤشر كتلة الجسم عن 30. كمان ممكن نشوف برضو محيط البطن بالنسبة للرجال يبقى لو زاد عن 102 سنتي، وبالنسبة للسيدات لو زاد عن 88 سنتي. ده بالنسبة للسمنة، يعني في الوقت ده هنعتبر ان الشخص ده عنده سمنة. بالنسبة بقى للشخص اللي عنده سمنة، الخلايا الدهنية دي حجمها زاد، فابتدى يحصل ايه؟ ابتدى يحصل ان هرمون معين اسمه الاديبونكتين ده بيطلع من الخلايا الدهنية، ده هيبتدي ينخفض او يقل. وده لما بيقل بيحصل خلل في العمل بتاع مستقبلات الانسولين. احنا عندنا في على الخلايا مستقبلات للانسولين اللي هي انسولين ريسبتورز، دي بنسميها ايه؟ المفتاح اللي بيفتح الخلية للانسولين علشان يدخل السكر للخلية. تمام؟ فبيبتدي يحصل لما الاديبونكتين ده يقل، يبتدي يحصل خلل في المستقبلات دي. بالطريقه دي ايه؟ السكر اللي رايح بقى للخلايا العضلات والقلب هيقل. تمام؟ بس هو هيبقى موجود في الدم، لكن اللي داخل بقى العضلات والقلب ده هيقل. تمام؟ كمان بيحصل فيه زياده في افراز هرمون معين اسمه الريزيستين. الهرمون ده موجود فين؟ موجود في خلايا الدم البيضاء اللي هي الماكروفاجز، اللي ما هي موجودة في وسط الخلايا الدهنية، يعني هي ما بين الخلايا الدهنية موجود الخلايا الدم البيضاء دي. الماكروفاج بتطلع هرمون الريزيستنس. الهرمون ده هيزيد. طب لما الهرمون ده هيزيد هيعمل ايه؟ هيزود مقاومة الخلايا بتاعت العضلات للانسولين. يبقى كده السكر عمال يزيد في الدم، نقله للعضلات بيقل. يبقى الموضوع ده هينتهي بايه؟ هينتهي بان السكر عالي في الدم، وده مرض السكر. الانسولين عالي، هو المفروض بيعلى علشان يقلل السكر، لكن هو عالي بس مش عارف يظبط السكر. عشان ايه؟ عشان فيه مقاومة اللي هي الانسولين ريزيستنس. طب الانسولين ده لما بيعلى ايه المشكلة يعني؟ لا، ده فيه مشكلة كبيرة. الانسولين ده هرمون بنقول عليه ايه؟ لايبوجينيك، يعني بيكون دهون، بيبني هرمون، بيأثر على الأوعية الدموية. هتكون النتيجة ايه؟ هتكون النتيجة ان احنا ضغط الدم هيبتدي يعلى. دلوقتي الضغط ارتفع والانسولين ارتفع والسكر ارتفع. طب القلب ايه مصيره في الموضوع ده؟ الاكسجين اللي واصل له مش كفاية علشان ضغط الدم عالي والشرايين ضيقة. طب ده بيؤدي الى ايه؟ الذبحة بقى. الكوليسترول اللي هو النافع ال HDL العالي الكثافة ده بيقل. طب وده وظيفته ايه اساسا؟ ده بنقول عليه نافع. ليه نافع؟ علشان هو بينظف الشرايين، عامل زي القشاش. دلوقتي بقى لما يقل ال HDL ده هيبتدي الشرايين دي تبقى معرضة للانسداد. في نفس الوقت هرمون الاديبونكتين اللي احنا قلنا بقى بيقل علشان لما الخلايا الدهنية بتزيد، ده بيحمي الشرايين. فهو ما يقل برضو الشرايين كده بتتعرض للمؤثرات بتاعة الجلطات والحاجات دي. لما المشكلة دي تكبر يحصل ايه بقى؟ عضلة القلب تتأثر. احنا طبعا عارفين عضلة القلب هي اللي بتضخ الدم علشان يروح لبقية اجزاء الجسم. العضلة دي الدم اللي داخل لها قليل عشان الشرايين ضيقة، هتبتدي يحصل قصور في العضلة دي، ممكن يحصل فشل كمان في عضلة القلب. يبقى السمنة لها علاقة بالضغط، لها علاقة بالسكر، لها علاقة بضيق شرايين القلب. شوفوا وصلنا لإيه؟ السؤال بقى اللي الناس بتسأله: هل مقاومة الانسولين تمنع الشخص من انه يتخلص من الثلاث امراض دول، السكر والضغط والقلب؟ لا. لو الشخص ده قرر يعيش صح ويتبع لايف ستايل مظبوط، يعني اكل صحي، يعني رياضة، يعني نوم كويس، يعني نتجنب الضغوط النفسية والعصبية عشان ما نطلعش هرمون الكورتيزول. الحاجات دي كلها بتساعد جامد جدا في التخلص من السمنة وبالتالي من الامراض دي. طيب احنا مقاومة الانسولين
اللي عنده مقاومة انسولين ده هيخس؟ هيخس، بس عايز صبر. ما نقدرش نقول ان هو مش هيخس، لا هيخس. لو الشخص ده خس من 10 ل 15% من وزنه ده يعني هيوصله لنتيجة رائعة، بس يكون بيخس زي ما احنا قلنا كده بتغيير اسلوب حياته، يعني لايف ستايل صحي، وما يستعجلش النتائج. يعني احنا المفروض ما نستعجلش النتائج، بالصبر واحدة واحدة هنوصل. يبقى اكل صحي، مفيش حاجة اسمها الحلويات والمخبوزات والكلام ده، نقلل خالص الكلام ده. يبقى الاكل يحتوي اكتر على الخضروات والفاكهة اللي هي سكرها قليل، البروتين، زيت الزيتون اللي هي الدهون الصحية اللي فيها الاوميجا 3. نبتدي نعمل رياضة، لازم رياضة، حتى لو مشي 4-5 مرات في الاسبوع نص ساعة. لو طبعا يقدر يعمل اكتر من كده يبقى كويس جدا. النوم كويس، لازم احنا قلنا برضو ركزنا على موضوع النوم بالليل، علشان النوم بالليل ده بيبقى فيه هرمون النمو، الجسم بيتخلص من السموم اللي فيه وبيظبط نفسه كويس. لازم كمان النوم يكون بفترة كافية، يعني من 6 ل 8 ساعات. كل ده هيقلل لي مقاومة الانسولين، هيقلل لي الوزن، هيحسن طبعا اذا كان في سكر، اذا كان في ضغط، اذا كان في امراض القلب. تمام. في حاجة كمان مهمة، ان الرياضة بتزود الكتلة العضلية. لما الكتلة العضلية بتزيد نسبة الحرق في الجسم بتعلى. الرياضة كمان بتحسن المزاج، فبالتالي هرمون الكورتيزول مش هيعلى، لان هو لما بيعلى مع الضغوط طبعا ليه تأثيرات جامدة جدا، بيعمل خزن سوائل في الجسم وبيفتح الشهية وبيرفع الضغط وبيعمل مشاكل كتير. فاحنا برضو عايزين نتجنب الضغوط، وفي نفس الوقت الرياضة بتساعدنا في الموضوع ده. الصيام المتقطع، لو حد يقدر يعمل صيام متقطع يعمله. يعني نصوم، احنا عارفين طبعا ان هو ممكن نصوم 16 ساعة وناكل وجباتنا في 8 ساعات، او ممكن صيام 20 ساعة او صيام 24 ساعة، بس هو طبعا المناسب بيبقى 16 ساعة. لو حد مش قادر يعمل 16 ساعة ممكن يعمل 14 ساعة. مفيش خالص ومش قادرين نعمل صيام متقطع نهائي، يبقى نلم وجباتنا كلها في 12 ساعة، و12 ساعة مفيش اكل خالص. تمام. بالنسبة للصيام المتقطع، الفترة اللي ما فيهاش اكل دي ممكن نشرب فيها مية، ونشرب فيها سوائل، نشرب ممكن شاي، قهوة، بس من غير سكر ولا حتى سكر دايت. كده يعني احنا ممكن نوصل لنتيجة كويسة جدا مع الصبر. يا رب تكونوا استفدتوا، ولو عجبكم الفيديو اعملوا لايك وشير واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس. وفي النهاية بشكركم، واشوفكم في فيديو تاني ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.